مرحبا، بدكم تعرفوا شو لازم تعملوا بعمر ال20 لما تندموا بعمر 30 أو ال40؟ رح خبركن. جزء من نمط حياتكن لازم يكون قائم على التمارين الرياضية يلي فيها تكون بالمنزل، مع اني بحبذ النادي الرياضي. cardio وشوية weight lifting كتير مهمين للمظهر ولل posture وللصحة. ونمط حياتكن لازم يكون قائم أيضاً على الطعام الصحي، مش صعب أبداً ولا مسألة حرمان. خلوا ال cheat meal تكون الاستثناء والقاعدة هي ال healthy. كل واحد منكن هو المعدل للخمس أشخاص يلي أكتر شي بيعاشرهم. ما تعاشروا 5 أشخاص nerds بتصيروا مثلهم. 1 من 5 مش غلط أبداً. وشخص فكاهي، شخص رياضي، شخص إيجابي حالم، وشخص عقلاني و grounded. قديش حلوة هالخلطة يلي فيكن تكونوها. اختيار الأشخاص بحياتكن لازم يتم بعناية شديدة. تحسين فن التواصل هو مهارة من المهم جداً اكتسابها، لأن إذا كان المحتوى هو الملك فكيفية تظهيره هو الملكة. العمل على فن التواصل، مخارج الحروف، لغة الجسد وسواها، أمر مفيد جداً لكل فترات حياتنا. إذا أراد الله سعة عيش امرئ حبب إليه السفر. ما ممكن يتم الاكتفاء بمنافع السفر العديدة. شو نفع تموت وبرصيدك $1,000,000 وثلاث سفرات مثلاً؟ $100,000 و100 سفرة بالرصيد بخلوك تكون أغنى بكتير. المزيد من النصائح بفيديوهات قادمة.